اشربوا يا سادة. انا هاخد مانجا. مين ياخد مانجا معايا يا جماعه؟ انا مانجا. وانا واحد مانجا. انا مانجا معاك. هاخد قصب. خمسه مانجا يا ريس. قصب ايه وبتاع ايه؟ قصب ايه؟ انا بتوع قصب. انا عندي حساسيه من المانجا. انت محدش بيعمل لك حساب. احنا عملنا لك بنك. اي جي بنك عنده حلول سهله وذكيه للشباب.